السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل إن شاء الله البارت الثاني من محاضرة الكف. طبعا شوية البارت الأول كان مزعج مطول وعلي وعليكم صراحة، يعني مرتين سويته بالبرنامج ودمجت الفيديوهات ويعني ما صار يوما وأنا أشتغل بيه وما يصير يعني، ورفعت المحاضرة طلعت الصورة صغيرة صايرة مال التصميم، فيعني خلص لو أحذف المحاضرة وما أعيد شرحها بعد، مليت من عنده فتحملوني بيه. عندنا هذا البارت شوية سهل حلو وما راح أطول عليكم. أول شي أنا عندي المانجمنت. إحنا عندنا أدوية الكافينج تشتغل سنترال وبيريفرال. البيريفرال اللي شفته أنا وشوفتكم بداية المحاضرة الريسبترات اللي تصير على اللانك، وعندنا الكاف سنتر. خليني أرجع لكم عليها بس شوية. عندي أدوية يا أما تشتغل هنا، إذا تشتغل الأدوية هنا أنا شو أسميها بيريفرال، وإذا تشتغل الأدوية على الكاف سنتر اللي هي تسوي سبريشن هاي شو أسميها سنترال، يعني تشتغل الأدوية هنا. أول موضوع عندنا المانجمنت اللي هو عندنا الأدوية مثل ما قلت لكم تشتغل أما سنترال أو بيريفرال. بهذا السلايد يوضح لك إنه الفكرة إنه من هالسلايد إنه أنا عندي السعال أو الكافينج هو عرض وليس مرض، يعني هو مرتبط بأسباب. يعني مثلا هسه أسباب الكافينج عديدة، مثلا فيروس أو ألرجي حساسية GRD، لما يرجع الأسيديتي يصير عندك حموضة، يصير عندك كافينج أو أزدمة أو COPD، أيا كان الكومبليكيشن. تمام، فإحنا ما عندنا دواء معين إنه يوقف هاي الكافينج مثلا، وإنما يقلل أعراض المصاحب. مثلا الفيفر، شخص عنده إيده يقح وعنده فيفر، أنا أنطيه دواء يقلل الفيفر. أو عنده ديكونجستشن احتقان، بس الكافينج أنا أعطيه كأنما مهدئات تسهل عليه النوم حتى يرتاح. حتى في بعض الأحيان أدوية الأو2C اللي متاحة للكافينج أو غيرها لهاي الأعراض تكون بلاسيبو. يعني شنو؟ مثل ما تعرفون البلاسيبو اللي هو الدواء الوهمي اللي ما يحتوي أي مادة دوائية، يعني هو دواء ننطيه للناس اللي لازم يشرب دواء، يعني عاد الحياة تمشيها لازم ياخذ أي شيء يصير وياه لازم ياخذ دواء. مثلا هسه يجيك شخص سويت له تحاليل إنه هو ما بي أي شيء، فيقول لك لازم تعطيني دواء، أنا أريد دواء. فإذا أنت تنطيه بلاسيبو ورا أسبوع يجيك يقول لك صرت زين على العلاج، طبعا هو ما بي علاج، يعني ما بي مادة دوائية، بس هو بيواهس إلا ياخذ دواء. فالفارماسيست are well aware of the debate about the clinical efficacy على فعالية الكاف reminder of available OTC. عندنا however many people pharmacists advise to because relief from the symptom, and while clinical effective كاف reminder debate they can useful placebo effect. اللي يقصد بيه البيوبل من يجون للصيدلية visit يزورون الصيدلية for advice حتى يتلقون المشورة على أخذ الدواء to relieve from this symptom حتى يقللون أعراضهم. while the clinical effectiveness of the cough reminder they can have useful العفو. دا يقول هم المرضى اللي يجون للصيدلية يقول لك أنا لازم أريد علاج، رغم إنه أدوية الأو2C مثلا في بعض الأحيان هي تكون بلاسيبو، يعني هي ما بيها مادة دوائية لكن عادة تنطيها بس حتى يرتاح المريض. هذا ما بيشي ولا حتى السؤال ما بي. the choice of treatment of the dependent، اختيار العلاج أكيد يعتمد على type of the cough، هل هي dry أو هي expectorant، هل هي مع بلغم أو لا قحة جافة. عندنا هسه السبريشنت. هاي السبريشنت اللي تشتغل سنتري، تروح على الكاف سنتر وتوقف لك القحة. مثل عندنا الفولكوداين are used to treat unproductive cough اللي هو يستخدم للقحة تكون عادية ما بها unproductive، يعني ما بها سبيوتم. while expectorant هي طارد للبلغم such as guaifenesin اللي هو يستخدم are used in the treat of the productive cough. عندنا هذا الجوايفينيسين يستخدم للقحة اللي تكون مع سبيوتم. حتى ما تنسون جواي expectorant، يعني شلون نقول قوة أطلع السبيوتم جواي و expectorant. الفارماسي should choose this preparation contain an appropriate. لازم الشخص أو الصيدلاني من يجي يسوي دراج أو يجي يسوي سيرب أو يجي يسوي combination لازم يختار مواد appropriate مناسبة such as produce contain sub therapeutic amount. أنا أدوية القحة خصوصا الشرابات للأطفال وغيرها اللي بيها منكهات هي مو كلها مادة علاجية، تحتوي على مادة اسمها الداميولاسنت اللي هي ملطف أو شيء منكه. مثل عندنا اللينكتوز ذات سوث ثروت اللي
ينطيك هذا يعني شلون نقول الإحساس الانتعاش أو ينعم الثروت useful on the children خصوصا بالأطفال. والبريجنس يكونون آمنين no active ingredient. هسه إن شاء الله بعدين راح ناخذ مثال عن الداميولوسنت اللي هي تحتوي على مثلا جليسيرول أو تحتوي على ليمون أو تحتوي على هاني اللي هي تكون ما بها أكتيف إنجريدينت وإنما هي مواد طبيعية من تاخذها ترتاح شوية تقلل هذا الخشونة تسوي سوثينج للثروت. عندنا the PNF give of الجايدنس الجايدنس اللي هي المنظمة. عندنا السبرشنت ده يقول السبرشنت اللي هي تشتغل سنتري اللي أني أنطيها بحالة الدراي كف. تمام. مثال عندنا هسه راح نجي ناخذ الديكستروميثورفان. المهم when there is no identifiable cause cough suppression might be useful. ايش دا يقصد بيها؟ اجاك شخص للصيدلية ويقح، انت اخذت منه هيستوري كامل ما وجدت سبب للقحة، ما عنده سبب للقحة، وهو اذا كان ما عنده كومبليكيشن بالريسبيراتوري، ما عنده مشاكل باللانج، انت ايش راح توصف له؟ لان انت ما لقيت شنو سبب قحته، تنطيه من ادوية الدراي كاف. ليش؟ لان هاي الدراي كاف هي تسوي سبريشن للكافينج، تقلل القحة. لكن ايش دا يقول؟ they may be cause sputum retention and may harmful in the patient a chronic bronchitis and bronchitis. دا يقول هسه انت عرفت اذا شخص نو ما لقيت سبب للقحة تنطي من ادوية الدراي اللي هي السبريشنت. اوكي. لكن دا يقول لك دير بالك تنطي من هاي الادوية اذا هو كان عنده برونكايتس او برونكايتس اللي هو عنده مشاكل بالبرونكايتس. ليش؟ لان هذا راح يسبب سبيوتم ريتينشن. تمام. هاي الداميولوسنت اللي هي الملطف الكاف بريباريشن، يعني هاي نخليها وأدوية القحة مثل تسوي سوثينج سبستان اللي هي مادة تعطيك سوثينج such as syrup glycerol. some patient believe that such a preparation relieve dry irritant اللي هي تقللك الاريتنت اللي يصير، يعني هي ما بها مادة علاجية بس كأنما تسوي لك يعني شيء ملطف. مثلا هسه حتى هذا اللي يصير الشوكليت اللي بالنعناع او الحامض حلو او يعني هاي الاشياء لما يعني شلون تاخذها تحس انه بانتعاش، يعني هي مو مادة دوائية بس يعني تحس انه حتى النويز مالتك ينفتح. البريباريشن such as simple lactose advantage تكون harmless غير مؤذية هاي داميولوسنت and inexpensive وغير غالية واقدر استخدمها خصوصا بالتشيلدران useful in children. هسه ناخذ الاكسباكتورانت اللي هي تحتوي على الميوكوليتيك اند اكسباكتورانت. يعني شنو؟ مواد تذيب البلغم او مادة دوائية اخرى تطرح البلغم يسوي له اكسبيل. هاي الاكسباكتورانت كلمة promote explosion of the bronchial secretion. explosion تخلصك من السبيوتم او السكريشن اللي صاير بالبرونكيال. but there no evidence that my drug specially facilitated expectoration. دا يقول هو صحيح هاي الاكسباكتورانت تسوي لي طرد للبلغم، لكن ماكو نقول يعني المنظمة ما تقول انه ماكو دراج معين راح يسوي هذا يسوي facilitated expectorant. لكن احنا راح ناخذ ميكانيزم اخر وراح اشوفكم شلون، او انا شرحته بس بعدين يعني موجود. الكومبينيشن او الكومباوند بريباريشن اللي هي تحتوي أكثر من مادة فعالة بنفس الدواء خصوصا السيرابات للأطفال. يقول لك هاي ممنوعة على الأطفال are sale of the pubic for the treatment of the cough and the cold. مثلا هاي مواد كومباوند مركبة أعالج بيها القحة والكولد نزلات البرد، مثل أخلي بيها حالة الفيفر أو شخص عنده ديكونجستشن وعنده كافنج بنفس الوقت، فأنا أخلي أكثر من كومبينيشن مثلا أنتي هيستامين أنتي بايريتك ومن أدوية الكافنج. هاي تكون شوية ممنوعة للأطفال should not use in the children under 6 years. تحت 6 سنوات ما أعطيها للchildren. عندنا should be taken give correct dose and no use more than one preparation at the time. أنت قاعد تاخذ أدوية لا تاخذ كل ساعة دواء معين، أنت أخذ دواء واحد. هاي الملاحظة أهم من حياتك، مهمة جدا، يعني الدكتورة اللي شرحته بس هاي المعلومة. وأي شيء ملون باللون الأحمر باللون الأزرق هو هذا المهم. تمام طلاب؟
دا يقول أنا عندي there no log is used expectorant which promote coughing. expectorant promote coughing. أدوية الإكسبكتورانت حتى أنت تساعدك على إنه تخرج السبيوتم من الصدر لازم يزيد الكافينج كل ساعة تقح حتى ينظف الريسبيراتوري. and suppression which is reduce coughing together as have opposite effect. شخص جاك للصيدلية، انت ليش لازم تحدد هو عنده درايلو عنده ويتنج؟ يعني هسه فدا يقول هنا اني سبريشن هي تقلل القحة، الاكسباكتورانت تزيد القحة حتى يطلع سبيوتم. يعني شخص اجاك هو عنده بلغم ومع القحة وانطيته من ادوية السبريسنت اللي هي تقلل الكافينج، راح يصير ريتينشن بالسبيوتم، بالتالي يصير سكندري انفكشن. عندنا الكف سبريشن هاي الادوية. طلاب راح ناخذ لستة من الادوية تقريبا 3 سلايدات، خلي اربط لكم المعلومات حتى ما تنسوها. اول شيء احنا اول ما اكتشفوا هاي العائلة اللي هي تتضمن الاوبيويد، اول دواء كان عندها هو المورفين، وهسه وقتنا الحالي هو يعتبر من المواد اللي يعني كأنه مادة تتعاطى، يعني ما تستخدم كدواء، وإنما حدثوا عليها. فهي قصتها بدت أول شيء من الأوبيويد، بعدها شركة بريطانية اسمها الباير أخذت المورفين عدلت عليه، سوته أضافت له مجموعة أستايل فصار أستايل مورفين. تمام. فهذا الستايل مورفين كان more powerful cough suppression، يعني قلل القحة بعشرات المرات أكثر من المورفين. بعدها أخذت شركة ثانية هذا الستايل مورفين عدلت عليه سوت الهيروين. هذا الهيروين تقريبا 15 سنة كان يستخدم بكل أنحاء العالم كمادة تقلل القحة، لكن هو أدكتيف ويسوي يعني هاي الأمور على CNS، فصارت الناس تستخدمه بشكل غير قانوني، بشكل حتى لو هي الناس مو مرضى تجي للصيدلية تدور الهيروين. بعدها أخذ الشركة ثانية هذا الهيروين عدلته سوت الكوداين، كذلك انصرف الكوداين، هم شافوا إنه له أعراض أدكتيف، لأنه صار هجوم على الصيدليات بوقتها، إنه يجيك واحد يقولك أنا مريض وعندي قحة ويجي ياخذ العلاج بس في سبيل إنه يعني لأنه بمادة تكون يعني إلها هذا الأدكتيف، إنه تخليك يعني تفقد، إنه يعني هي تأثير على CNS depression وغيرها. تمام. آخر تحديث وصلوا إلى اللي هو الديكستروميثورفان، واللي هو يستخدم الوقتنا الحالي. تمام. هاي حكيت لكم معلومة ما 3 سلايدات قادمة. أول شيء عندي الكوداين وعدلوا عليه سووا من الفالكوداين. طبعا الفالكوداين are several advantage، أكثر فائدة من الأوفر كوداين. طبعا أي شيء يعدل عليه يكون أفضل من النسخة الأصلية، لأن أنت ما مضطر تعدل على شيء هو جيد. تمام. فأكيد الفالكوداين هو أحسن من الكوداين. ليش؟ لأن هو fewer side effect، أقل side effect، إلى less label misuse، أنا راح تقل استخدامه بشكل خاطئ اللي هو يستخدمونه بجماعة التعاطي وغيرها، هذا أقل. الكوداين دا يقول هو cause constipation even autos، حتى الأدوية المتاحة بالوصفة الطبية بدون وصفة طبية، and respiratory depression. طلاب هاي الأدوية مال الأوبيويد احنا مو قلنا تشتغل سنترالي، هاي انت اعتبرها هاي المديولا اللي هي المديولا الموجودة بالستيم مال الدماغ. تمام. هاي المديولا أو ميدلا. عندي هنا يم الريسبترات المديولا، عندي هنا اسميها الكف ريسبيراتوري سنتر، اللي هي تخص الريسبيراتوري سنتر. اذا الشخص بدا ياخذ كميات كبيره كوداين ممكن يمتد ويروح على الريسبيراتوري ويسوي لها ديبرشن. هذا كمختصر ميكانيزم. نكمل. هسه انا عندي الكوداين اختصرت لكم اياها بهاي الاعراض مالت السايد افكت. الكو معناته كونستيبيشن، الدي حرف الدي 3 دي ديبرشن اللي هو لا ديبندنت، يعني يتعود عليه الجسم، اذا ما تاخذه خلاص تفقد بالحياة، يعني يتعود عليه الجسم، واذا تعوفه تتخبط. CNS ديبرشن اللي هو دراوسنج تخليك نعسان، وريسبيراتوري ديبرشن. عرفت شلون الميكانيزم. اوكي. يقول بوث يعني الكوداين اند فالكوداين هم كوز دراوسنج، يسببون النعاس، لذلك الشخص اذا يقود سيارة يفضل انه ياخذها بالليل وما ياخذها اثناء قيادة السيارة وغيرها. راح تجون يعني تلقون هيك معلومات. الكوداين as well now misuse are dependence، يعني يستخدم بشكل خاطئ ويصير dependence. يعني أنا قلت لكم أحدث نسخة هو الديكستروميثورفان واللي يستخدم بوقتنا الحالي. عندنا
Pharmacist choice no they to recommend as codeine often might be to be refused because none of them. دا يقول هنا مبيعات الكوداين يتم رفض الكوداين احتمال إساءة استخدام المسيوز اللي هو ممكن يستخدمونه بغير أشياء. ليش؟ لأن الكوداين قلت لكم إنه بالسنوات القادمة صار هجوم على الصيدليات، هو ما بيشي لكن يجي ياخذه بس على مود أعراض الأدكتيف. الكوداين كونتين كاف سبريشن، أدوية الكاف سبريشن اللي تحتوي على الكوداين أنا ما يصير أنطيها للأطفال اللي عمرهم تحت 12 سنة. and for children of any age اللي عندهم rapid ultra metabolism. يقول أو أي شخص any age يعني أي عمر، إذا شخص عنده rapid metabolism. طلاب أنا حكيت لكم إنه أول دواء هو المورفين، اللي هو المورفين، تمام. عدلوا عليه وصولا للديكسترو مورفين أو ديكسترو ميثورفان، تمام. الكوداين أنا ما أنطي تحت 12 سنة أو أي شخص عنده رابيد ميتابوليزم. ليش؟ لأنه الميتابوليزم راح يرجع المادة الأكتيف اللي بيه. يعني مثلا هسه الكوداين من أنت سويت له بشكل سريع رابيد ميتابوليزم راح يتراكم بالجسم المورفين اللي هو يكون هذا مور أدكتيف. فالأشخاص اللي عندهم رابيد ميتابوليزم راح يتراكم عندهم أو يرتفع عندهم المورفين بالجسم، لذلك أنا أمنعه على الأشخاص اللي عندهم ميتابوليزم سريع. الفول كوداين should not be used in the under 6 years. هذا السلايد هنا مختصرت لكم إياه. ممنوع أنطي الكوداين تحت 12 سنة، ممنوع أنطي الكوداين تحت 6 سنوات. الشيلدرن النسبة مالت الجرعة مالتهم إذا هو كان عمره أكبر من 6 سنوات 5 ملغرام. أما بالأدلت بالكبار أنطيه 15 ملغرام لمدة 3-4 مرات ديلي. لكن إذا يقول هو إذا كان long half life يعني يبقى بالجسم وقت أطول ما يحتاج أنطيه 3-4 مرات، أنطيه twice daily. الدكستروميثورفان وأخيرا أحدث نسخة مال الشرابات اللي هي تكون لسبوتنت، أقل أضرار، أقل فعالية، يعني أقل هاي المادة اللي تسوي أدكتيف قليلة بيها، تكون لس أو فيو سايد إفكت، نون سيديتيف يعني ما تسبب لك النعاس وغيرها. دا يقول الفولك يعني ما شفنا إنه لها أدكتيف معين. no seem problem in the practice يعني يعني نطوها للأشخاص أو للأفراد ما شافوا هاي المشاكل بيها. الدكستروميثورفان not recommended for children. أنا ما أنطي للأطفال، لكن أنطي الأطفال اللي يكون عمرهم 12 year أكبر من 12 سنة and over أكبر من 12 سنة but avoid in the younger. لكن تحت 12 سنة أنا ما أنطي. الدكستروميثورفان was generally shown no have low potent for the misuse. دي يقول هو بما أنه هو أحدث نسخة الدكستروميثورفان هو يكون أكيد أقل مسيوز، أقل عرضة للاستخدام المسيء، إنه شخص يجي ياخذه كتعاطي أو غيرها. ليش؟ لأنه إحنا عدلنا عليه. لكن أكو ريبورتات، أكو تقارير نادرة رير المينوا فول مسيوز إنه إساءة استخدامه. يعني أكو تقارير نادرة إنه إساءة استخدام الدكستروميثورفان، لكن إذا استخدم بلارج كوانتيتي، إذا أنت استخدمته بكميات كلش كبيرة ممكن تجيك أعراض الدراوسينج، ممكن تجيك أعراض الأدكتيف، لكن تكون هذا انتبهوا عليه رير نادرا. عندنا إذا تستخدمه بشكل irregular عادي استخدمه مي، إنه إذا استخدمته بانتظام ما يأثر عليك. الداميولوسنت وأخيرا خليت لكم هذا اللي هو اللوزنجس اللي هو يحتوي على الهاني ويحتوي على الليمون اللي تنطيك soothing and sore throat وما بها أي مادة فعالة. preparation such as glycerin, ليمون، هاني، عسل، simple lactose, popular reminder and useful in the soothing effect. تنطيك هذا الإحساس اللي هو soothing. they don't contain ما تحتوي على any active ingredient، أكيد يعني ما بها مادة طبية، لذلك هي تكون safe in chilled and pregnant وحتى الأطفال under 6 years. وآخرا لقينا لهم علاج تحت 6 سنوات. الإكسباكتورنت اللي هي لها 2 ميكانيزم. هذا طلاب الميكانيزمات. أول شيء أنا شرحت لكم
وأعيدا، خلي أصغر. هذه التراكية عندكم، وهاي اعتبرها اللانج. اوكي. وهذا الشخص دا يقح وعنده سبيوتم نانو. تمام. عنده قحة كف زائد سبيوتم، قحة مع بلغم. انت ايش راح تنطيه؟ ادوية تزيد، راح نطيه ادوية راح تجي تزيد الووتري او تسوي ليكويفاي حتى تجي تمزج روحه ويا هذا السبيوتم، حتى الشخص هو اثناء ما قاعد يتنفس شفيق زهير راح يصير فاسيليتد، هاي اجي ويطردها برا. تمام. سوي لها اكسبيل. هذا شو اسميها العملية؟ ليكويفاي، اللي هي زيد الووتر بالسبيوتم حتى اسوي له اكسبيل اثناء ما هو دا ياخذ الاكسجين. تمام. هذا اول ميكانيزم، اللي هو تو ميكانيزم اللي هي اكسباكتورات الدايركت، هذا بشكل دايركت يروح مباشرة على اللانج. stimulation bronchial mucus secretion، راح يزيد السكريشن وحتى يسوي ليكوفاي وبالتالي للسبيوتم. إزالته كف أب، بالتالي بسهولة إن الشخص يقحه. الاندايركت اللي هو irritant of gastrointestinal tract، اللي هي راح تزيد وتبعدها يعني تسوي اكشن للريسبيراتوري، لكن يقول regular increase the mucus secretion، يعني the letter theory less evidence for support. يعني انا اعتمادي الكبير على الاكسباكتورنت اللي هو اسوي له ليكوفاي، اللي هو الشخص من ياخذ هاي الادويه يسوي ليكوفاي وتزيد الووتر الموجود بالسبيوتم حتى اسوي له كسبيل. لكن هاي نظريه نادره، مال انه اذا الاكسباكتورنت تروح تسوي اريتت للجي اي تي حتى يزيد الووتري ويعني باللانج. يعني المختصر هذا الميكانيزم اذا اشرح لكم اياه اخذ هواي وقت. اعتبروا هاي الجي اي تي، اعتبروا اوكي هاي الجي اي تي. الاكسباكتورنت راح تسوي فالتهيج، تسوي اريتنت عن طريق الفيغاس وعن طريق البارا وما ادري شنو ريسبتر وما ادري شنو، راح تروح لللانج وراح تزيد الوتري. يعني هاي كمختصر. الجوايفينيسين اللي هو commonly found in the cough remainder، راح يوجد بالادويه، يعني هو الجوايفينيسين انا ما استخدمه وحده كدواء للكافينج، وانما found يوجد ضمن ادويه القحة. استخدم بالادلت جرعته تكون من 100 الى 200، جوايفين من 100 الى 200. دا يقول theoretical effectiveness and contain high dose. دا يقول هنا هذا حتى يشتغل مع أدوية القحة لازم يكون بهاي دوز. يعني هاي هيجي أهم شيء المعلومة اللي فوق. كاف ريماندر وذر كونستاتوينت، أن مكونات أخرى موجودة بأدوية الكاف اللي هي أنتي هيستامين. هاي السلايد مهم كاتبناها من حياتك. الأنتي هيستامين عندنا الأدوية المتاحة بوصفة طبية اللي هي الدايفين هايدرامين، بروميثازين، reduce frequency of the coughing. هذا السؤال حتى سوت بيه ريفيو الدكتورة. الأنتي هيستامين ليش أنا أخليها ضمن أدوية القحة؟ اللي هي تقلل لك الكافينج and have dryness of the secretion but also induce drowsing. هاي تعرفون الأنتي هيستامين إنه شوية نعس، لكن الجيل الجديد حدثوا عندنا اللي هو النون سدتيف، بعدين راح نتطرق إليه. المهم هاي كتبت لكم هيك يعني الفين هايدرامين، فين هايدر برما اللي هي هاي البرما، انتي هسه تنامين. حيدر اهله جايبين برما ويريد ياخذ حصة اخته، فيقولها حيدر يريد برمة اخته، انتي هسه تنامين، يقولها انتي هسه تنامين. فيش يعني دايفين هايدرامين، بروميثازين، انتي هيستامين. ولا تنسون شنو فائدتها، تقلل الكافينج والدراي افكت. يعني هسه الشخص اذا نقول يعني يجي يمك وبس يعاطس، تقول انت شبيك، يقول عنده حساسيه وبس يعاطس وعنده رشح وراينوريا، فانت راح تنطيه ادويه الانتي هيستامين. ليش؟
راح تقلل عنده الكافينج أو نقول عنه الويزنج، تقلل الكافينج وتسوي دراينس للسيلان اللي هي تسوي للسكريشن، تسوي دراينس. تمام. دا يقول يعني هذا الأستاذ كلش مهم، بيه معلومات هواي مهمة. وبالمناسبة أنا عندي الأنتي هيستامين عندي 2 ريسبتر، ال H2 الموجود بال GIT، وعندنا ال H1 اللي موجود بال CNS. عندنا ال combination of antihistamine with expectorant are allogular paste opioid. هذا مهم. الانتي هيستامين أنا قلت لك عليها راح تسوي دراينج، وانت إذا جاي تخليها والإكسبكتورنت راح تدمر المريض، لأن هو عنده إكسبكتورنت، عنده قحة مع بلغم، وهاي جاي يسوي دراينج. واحنا ايش قلنا مع أدوية الإكسبكتورنت؟ لازم أزيد الليكويفاي حتى easy to expel، أخرج البلغم. الكومبونيشن اوف لكن هز انتيستامين أنا أصلا أريد أسوي لي دراينج بالكف سبريشن حتى الشخص، يعني بس أسوي له سنترال أقلل القحة، ما يحتاج أسوي لي كوفاي حتى أمزج السبيوتم وحتى مع الووتر حتى بسهولة يطلع. لكن الكومبينيشن مال الانتيستامين مع الكف سبريشن اللي هي مجرد أنا أثبط القحة يكون يوسف المفيد. الانتي هيستامين هيلب دراي، مثل ما تعرفون هو يسوي دراي اب سكريشن، راح يسوي دراي اب سكريشن. خصوصا انا من انطي نايت تايم داي، انطينا احيانا اسوي هذا الكومبينيشن وانطي اللي هو مال الانتي هيستامين والكاف سبريشن. اذا شخص عنده قحه مزعجه بالليل يسوي ديستربنس للسليب، يعني الشخص ما يقدر ينام من كثر القحه، انا انطي هذا الهيستامين حتى يقلل، وهو بي اصلا تاثير دراوسنج يعني ينعس، فحتى الشخص ياخذه قبل ما ينام. good night sleep. عندنا the one of the rare، واحدة من الاسوكيت السايد افكت، يعني هاي اول سايد افكت انا استفاد من عنده. هي شنو الانتي هيستامين؟ يزيد الدراوسنج، وهذا معناته سايد افكت، لكن هذا السايد افكت انا يكون يوسفل، يعني مفيد. non sedative antihistamine اللي هي تكون less effective in the symptomatic treatment، اللي هي هاي non sedative اللي هي الجيل الجديد اللي ياخذها الشخص وما ينعس، اللي هي ما راح تقلل لك الاعراض اللي انا اريدها تقل. مثلا هذا الشخص ياخذ حتى يعني شلون يصير عنده دراوسنج وينعس وينام. هاي تكون less effective in symptomatic treatment of the cough and the cold because less pronounced anticholinergic action. راح نرجع للفارما. anticholinergic action اللي هي الانتي مسكارينيك ريسبتر. مثلا هسه الشخص أول شي يخلي هيستامين، ليش؟ مو حتى يسوي دراي للسكريشن حتى استخدمه بالكاف سبريشن. تمام. زين هسه شخص هو الجيل الجديد ما بهاي المادة، ما بهاي الفعالية الميزة، فبالتالي يعني ما راح اقلل مثلا البوست نيزل دريب. شخص عنده بوست نيزل دريب اللي هي هاي سيلان الانف الخلفي، أنا من أنطيه هاي ويا ضمن أدوية القحة الكافينج راح يسوي دراي سكريشن. بالتالي أنا هاي تكون الجيل الجديد ما بهاي الميزة، فبالتالي راح يكون أقل فعالية. الانتراكشن traditional antihistamine should not use patient who have taken phenothiazine, tricycline antidepressant, addictive anticholinergic and sedative effect. هو أصلا الهستامين راح يروح ويشتغل ويسبب لك دراوسنج مثلا نعاس، وراح يسبب لك دراينس جفاف. وهاي الأدوية اللي هي أصلا أنتي ديبريسنت اللي هي زي يعني هاي إلها أدكتيف إفكت اللي هي مثلا هسه أدوية الأنتي كولينرجيك، وانت منطي دواء الأنتي هيستامين من ضمنها الأنتي كولينرجيك، فالشخص ممكن أصلا يصير عنده يورنال ريتنشن وغيرها، يصير عنده دراينس، فما يصير أنطي دواءين يزيدن فعالية شيء واحد. وكذلك الكحول أتجنبه لأن هو أصلا دراينس، هو ينعس وانت ماخذ أنتي هيستامين وعنده دراينس. السمباثومايمتيك أدوية تشتغل نفس الجهاز السمباثو اللي هو السمباثيك اللي هو فايت اند فلايت. الشخص هذا المثال مشهور، تخيل نفسك قاعد تركض تحتاج أكسجين أكثر، بالتالي راح تتوسع الرئة برونكو دايليتر، راح يصير انكريز بالبلاد بريشر، هنا رايس بلاد بريشر، حتى الهارت يضخ دم أكثر، تحتاج أكسجين أكثر. هذا كالسمباثيك الجهاز اللي هو السمبثاوي. تمام. الأدوية المشابهة إليه يقصد أدوية لها تأثير نفس هذا السمباثو، اللي هي مثل عندي السيدو إفيدرين اللي هو يستخدم in the cough and cold، يعني يستخدم ضمن هاي الأدوية، يعني ما يستخدم هو وحده،
وإنما من ضمن أدوية الكف أند كول المهمة ويوجد بها يستخدم كبرونكو دايليتر. احنا عندنا ريسبترات باللانج اسمها الفا 2، فمن راح يجي يشتغل عليها الدراج راح يسويها دايليشن. وكذلك الديكونجستشن اكشن اللي هو انا عندي ريسبترات الموجوده الفا 1 الموجوده بالبلاد فيزل الموجوده بالنوز حتى يسوي لها كونتراكشن حتى تتقلص، ما يجي دم هواي وما يسحب ووتر وما يصير احتقان. تمام. It is stimulation effect that may be theoretically lead to sleeping night. ده يقول نظريا انه راح يتسبب لي النعاس الليلي if taken close to the bedtime. but may useful in the patient have a blocked nose. الاشخاص اللي عندهم اكيد انسداد بالنوز هي من اسمها decongestion ازالة الاحتقان as well as cough and expectorant decongestant combination as useful in the product cough. شخص عنده احتقان وعنده سبيوتم كافنج بيها سبيوتم، انا انطي هذا المزيج اللي هو حتى الديكونجستشن يزيل الاحتقان والاكسبكترنت حتى تطرد لي البلغم اللي هو بالبرودكتيف كاف اقدر استخدمه. سمباثومايمتيك كان رايسد مثل ما عرفنا انه انت معصب وتركض وكذا تحتاج بلاد اكثر، راح يصير ارتفاع بالدوره الدمويه، فهاي السمباثومايمتيك تزيد البلاد بريشر تزيد الهارت حتى يضخ الدم اكثر. كذلك هي تكون لازم استخدمها بحذر بالدايابيتك كنترول. تمام. الاورال سمباثومايمتيك شود بي يوز لان اكيد انت قاعد تركض راح، يعني هاي عمليه شلون نقول، مثلا هسه واحد هو بحاله دا يركض يحتاج جلوكوز راح يروح على الجلايكوجين يحرر الجلوكوز يقل شغل الانسولين، بالتالي يعني شلون يزيد يعني شلون لازم استخدمه بحذر بالدايابيتك. الاورال سمباثومايمتيك should be used cushion in the patient with اكيد احنا عارفين ليش نستخدمه للدايابيتك. كوروني هارت فيل ديزيز اشخاص اللي عندهم انجينا ذبحة صدرية ارتفاع بالضغط ثايروديزم. الانتر اكشن هذا كلش مهم الدكتورة ركزت هواي عليه. الانتر اكشن اتجنب اخذ هاي الادوية اللي هي سمباثومايمتيك مع المونو اوكسيدايز انهبيتر. مثال عندي الفينالازين ريفيرس، لا اول شيء انا عندي ادوية المونو اوكسيدايز انهبيتر. تعرفون عندي النواقل العصبية مثل الاسيتايل كولين وغيرها، الابنفرين نور ابنفرين الها انزيم يكسرها. عندنا المونو امين اوكسيديز انهبيتر، هاي عفوكم من كلمه انهبيتر. مونو امين اوكسيديز هذا الانزيم اللي يكسر هاي الاستايل كولين غيره، مثلا او الادرينالين، مثلا الادرينالين اوكي الادرينالين. ف لحظه لما اني انطي ادويه تثبط تكسير الادرينالين، تعرفون الادرينالين اللي هو نيورو ترانسميتر بحاله مثلا شخص عنده هبوط يروح يعني يروح يشتغل على الريسبتر يزيد البلاد بريشر، يعني بحاله اصلا بحاله السمباثيك بحاله العصبيه انه هذا يرتفع عندك الادرينالين. تمام. انت من تجي تنطي ادويه تثبط هذا الانزيم اللي يكسرها راح شي يصير ارتفاع مثلا بالادرينالين او هو الابنفرين والنور ابنفرين، يعني هي هاي مصطلحات مثلا هسه الابنفرين او اقول عن الادرينالين نور ادرينالين اقول عن النور ابنفرين. تمام. فانت من انطيت هذا الانزيم اللي يكسرها ثبطته راح تزداد، تمام، راح يزداد التركيز مالتها، وانت اصلا راح تجي تنطي ادويه سمباثومايمتيك. هاي السمباثومايمتيك هي اصلا راح تزيد النور ابنفرين وغيرها. تخيل انت مرتين او بتو ميكانيزم جاي تزيد النور ابنفرين اللي هاي النواقل العصبيه اللي زيد لك الضغط ولا يسبب لك هاي المشاكل، فيصير تداخل دوائي اصلا تقتل المريض. فلازم اتجنب اخذ المونو امين اوكسيدايز انهبيتر مع ادويه السمباثومايمتيك. اقدر اسوي ريفرسبل للانهبيتر اللي صار للانزيم اللي يكسر واقدر اخليه يشتغل انطي فينالازين، هذا انتبه عليه دراج مهم. يقول ريفيرس راح يحكس الانهبيتر اللي صار للمونو امين اوكسيديز. مثال عندي الموكلوبيمايد بيتا بلوكر، كذلك عندنا هاي الادويه مال السمباثومايمتيك اللي هي مشابهه لعمل السمباثيك، ممنوع استخدمها بحاله البيتا بلوكر، مثل شخص هو اصلا عنده ضغط وانت قاعد تنطي بيتا بلوكر. تمام. حتى تقلل الضغط عنده. اذا تنطي سمباثومايمتيك ممكن ترفع عنده الضغط لان هي شنو كأنه ما ستيميوليشن الادرينالين وغيرها. تراي سايكليك انتي ديبريسنت، مثلا عندي اميتريبتالين theoretically interaction that appear not be problem in the brain. يعني هاي الاشياء هاي التداخل الدوائي هو اهم شيء تعرف المونو امين اوكسيديز انهبيتر. يقول هذا جربناه على الورق theoretical نظريا، يعني احنا من طبقناه على البيشنت ما صار لهم شيء، يعني not be in problem in practical من طبقته على البيشنت ما صار له شيء. تتذكرون عائلة الثيوفيلين اللي هي عائلة الشاي والقهوة،
الثيوفيلين، كافاين وغيرها اللي كانت تسوي ستيميوليشن للسي ان اس، وزيد عندك اليورينيشن، استخدمها احيانا اذا شخص عنده سي او بي دي وغيرها. هاي الثيوفيلين راح يعني هي كانما تشتغل كمثل السمباثيك يعني تقريبا، فاكيد يعني نفس شغلها نفس السمباثومايمتك. راح اسوي bronchodilator effect. below two medicine contain theophylline should not be taken at the same time. ثيوفيلين توكسيك ليفل ان سايد افكت. دا يقول اكو ادويه يعني ما يصير استخدمها مع الثيوفيلين لان راح يصير لها سايد افكت، تزيد لك التوكسيك بلاد ليفل. مثال عندي اللي هي السو بوتنشيت، يعني هسه هاي الادويه راح تزيد مستوى الثيوفيلين، بالتالي ممكن يسبب له يعني مشاكل. مثال عندنا السيميتيدين والرانتيدين. السيميتيدين اللي هو الدواء اللي يستخدم للقرحه الالسر اللي يثبط ال HCl. هاي الثيوفيلين راح يتداخل وياه عن طريق بالليفر من يصير له ميتابوليزم، بالتالي راح يسرع يعني يسرع الميتابوليزم، يزيد تركيز الثيوفيلين ويصير يعني توكسيك. او الاريثرومايسين اللي هو الانتيبايوتيك مع المايكرولايت. level of the theophylline in the blood are reduced. هسه شو وقت يصير له بوتنشيت؟ انتبه، شو وقت يزداد تركيز الثيوفيلين؟ بالسيميتيدين والإيثرومايسين. شو وقت يقل تركيز الثيوفيلين؟ بالبلاد بحالة السموكينج المدخنين. ودراج such as كاربامازيبين، عندنا الفينيتوين، الفامبسين. induce liver enzyme هاي تسرع الميتابوليزم، وانت ماخذ الثيوفيلين راح يقل تركيزه لان بسرعة تسرع الميتابوليزم وينطرح خارج البلاد. بعد عندنا بالتالي يقول ثيوفيلين increase and lower serum level، يعني راح يزداد طرحه برا ويقل تركيزه بالسيرم lower serum. side effect مال الثيوفيلين gastrointestinal irritation، نوزيا غثيان، palpitation. تعرفون هي أدوية يعني الكافاين وغيرها أصلا هي ممنوعة على أمراض القلب لأن هي زايد البالبيتيشن. الانسامنيا، أرق، الهيدك. تخيل أنت شارب قهوة ويصير عندك هيدك، يصير عندك أرق، انسامنيا. the adult dose 20 ملغرام 3 or 4 time daily. تاخذ 20 إذا تاخذ 20 ملغرام من الثيوفيلين تاخذه من 3 إلى 4 مرات باليوم. it is not recommended in children، ما يصير استخدمه بالأطفال. البارتيكل بوينت عندنا الدايابيتك. in the short term acute condition. in the short term استخدام القليل أو الاستخدام لفترة قصيرة من أدوية الكافينج ما تأثر يعني نقول على على جماعة الدايابيتك السكري، لأن أنت قاعد تاخذها أسبوع وتتركها. the amount of the sugar، كمية الشجر تكون موجودة بالكاف ميديسن is relative in important، يعني تكون ما مهمة لأن هو دا ياخذها فترة قليلة وتروح، يعني ما راح يأثر على السكر مالته. الdiabetic control is often absent during infection and additional sugar not considered to be major problem. يعني هذا الشجر ما له فد problem معينة لأن هو دا يسيطر عليه من قبل infection. my diabetic patient refer to sugar free. لذلك احنا اكو بعض الأدوية راح نسوي لهم شرابات تكون خالية من الشجر، نخلي مثلا بها الجليسرين وغيرها. which many whether how is reduce the sugar intake for themselves and the children. many such problem not available. هذا هيك كلام عادي ما بشي مهم. لذلك الفارماسيست كان ensure stock and display range the sugar free medicine، أنا نضيف شرابات خالية من الشجر للاحتياط. الستيم inhalation بخار الماء، مثل انطيتكم قبل مثال انه ماء يكون هوت لكن مو مغلي بويلينج، يعني يشوي المريض، خلي البخار يستنشقه. شنو راح يكون تأثيره؟ من راح يستنشق البخار راح يعمل هذا الووتر الهوت ان ووتر، راح يعمل thin layer of water، راح تكون على جدار الوول اوف ذا الوول اوف ذا برونكاي، راح يكون هنا راح يعمل thin layer من البخار تمام. فراح يعمل كأنما ملطف، وينبه هذا البخار، راح ينبه البرونكيال جلاند. هاي هنا صاير البرونكيال جلاند، راح يجي هذا البخار وينبهها انه تفرز ميوكس، انه تفرز
ميوكاس. هذا الميوكاس كأنما ملطف، إذا أكو هنا جرح من كثر الكافينج أو يحس إنه صار عنده irritant، أحيانا حتى يطلع بلد والسبيوتا من كثر ما صار irritant تهيج. فهذا الووتر أول شي راح يسوي soothing، راح يكون يسوي ثين لاير، بعد راح يسوي كأنما شلون الأوينتمنت الملطف، راح يسوي طبقة من الميوكاس. والشيء الثالث بهذا الووتر انهاليشن، الستيم انهاليشن راح يذوب السبيوتم بالممرات التنفسية حتى بسهولة يسوي اكسبير. فدا يقول الستيم انهاليشن كان بي useful in the systemic rate found in the، المهم هو يساعد بالليكوفاي of the lung secretion. راح يعني شرحت لكم الميكانيزم أكثر من مرة. found in the warm moisture air compartment، راح يعني يكون كطبقة مرطبة where they no evidence addition of the medicine to the water، يعني ماكو دليل معين إذا أضفت مادة ويا الووتر واستنشقته راح تزيد أو تقلل من هذا الكافنج اللي صار أو الديكونجستشن أو الاحتقان اللي صار عنده congestion. دا يقول إذا أنت خليت الستيم ألون البخار وحده أو ضفت ماي بريفيرلود، تضيف نعناع أو شيء مجرد حتى يطيب ريحة المي المتبخر. مثال عندنا المنثول، هاي المواد اللي أضيفها إكيولابتس appropriate inhalation، يعني هاي مواد مناسبة للإنهاليشن الاستنشاق. لكن ما استخدم نوت بويلينج الووتر. ليش؟ لأن هذا ممكن يسبب يعني أكيد احمرار وغيرها. الفلويد انتيك أفضل اكسباكتورنت هو الفلويد. شخص يجيك يقول لك عندي سبيوتم، نقول له اشرب مي هواية، زين للبشرة، زين لحالة شخص عنده كونستيبيشن، زين للي عنده سبيوتم متراكم عنده. فيقول المينتين جود فلويد انتيك، لازم تشرب مي هواي. help to hydrate lung، اكيد هو راح يعني يساعد الهايدريت، يعني يمحي الجفاف الدراينس مال اللانج. and hot، لذلك هسه بأيام الشتاء من واحد يتمرض نقول له اشرب مي دافي اللي هو hot drink can have a soothing effect. for children warm drink، الماء الدافي للأطفال أضيف وياه هاني أو أضيف وياه ليمون، خصوصا الماء الحار والليمون جدا مفيد. general advice patient with coughing and cold should be increased، إذا شخص عنده coughing عنده cold عنده سبيوتم أقول له اشرب مي هواية. أخيرا هاي الريفيو، طبعا أنا كنت مخليتها يعني الأجوبة بس السلايد ما أعرف. فالكافينج ذكرت شنو الكافينج اللي هو ريفلكت ميكانيزم، استخدمه كديفكت اتخلص من اسوي ريموف للان ان ابروبريت ماتيريال. التايب عندي 3 انواع اللي هو الدراي، وعندي الويتنج، وعندي التشيستي اللي هو السبيوتم اللي صاير بالصدر بس ما قاعد يطلع. ويوز انتي هيستامين. ليش استخدم الانتي هيستامين؟ حتى اسوي ريديوس الكافك، حتى اقلل الكافك واسوي دراينس للسكريشن. هاي مهمه. الثيوفيلين عرفنا شنو استخدامه وشنو يوم الداخل يعني انتر اكشن، وكذلك مثال على السمباثومايماتيك اللي احنا اخذناها سيدو افيدرين وغيرها.